بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. صباح الخير عليكم في كل مكان جميعا. بركة صلاة وشفاعة رئيس جند السماء الملاك ميخائيل تكون معكم من الآن وكل أوان أمين. النهاردة معجزتنا جميلة جدا حصلت في تذكار عيد رئيس جند السماء الملاك ميخائيل. المعجزة بتحكي وتقول: في أواخر العصر المملوكي كان في واحد قبطي معاه دكان كبير قوي مليان بالذهب، والراجل ده كان مشهور في البلد بغناه وبأخلاقه وبمعرفته الشديدة لربنا. وكل يوم يفتح الدكان، وكان لازم قبل ما يبيع حاجة كان لازم يصلي في وش الدكان، وبعد ما يصلي يصرخ بصوت عالي قوي ويقول جملة غريبة جدا في الصلاة. كان يقول: قوة عظيمة وعظمة العظيمة ومدبرة وحكيمة، ونزلت البحر تطلع سليمة. وكل يوم كان يفتح الدكان ويصلي، وآخر صلاته كان يقول الجملة دي. وكان قصاده دكان راجل يهودي برضو كان بيبيع ذهب، والراجل اليهودي ده كان واخد باله منه جدا ومتضايق منه لأن كان ربنا عطيه من وسع ومحبوب جدا، وكان متضايق كمان من الصلاة اللي كان بيصليها في آخر كل صلاة، ويقول لنفسه: ايه اللي بيقوله الراجل ده؟ يعني ايه تنزل البحر وتطلع سليمة؟ هو في حاجة بتنزل البحر وتطلع سليمة؟ اي حاجة بتنزل البحر ما بتطلعش تاني وبتغرق في البحر. يعني ايه كلمة تطلع سليمة؟ وقبل تذكار عيد الملاك ميخائيل حصل ان خاتم السلطان اتفك فصه، واشاروا عليه البعض وقالوا له اديه للصائغ القبطي يركبه، وراحوا جابوا الفص والخاتم للراجل القبطي وقالوا له في 3 أيام لو ما ركبتش الفص هتتقطع راسك. ووصل الخبر للصائغ اليهودي، وحس ان لقي فرصة علشان يتخلص منه، ودخل دكان جاره القبطي وفتح الدرج وسرق الخاتم وقفل باب الدكان، وقال لنفسه دلوقتي هعرف ازاي تنزل البحر وتطلع سليمة. وراح النيل ورمى فص خاتم السلطان في المية. وتاني يوم كان تذكار رئيس الملايكة الملاك ميخائيل، وقبل ما يفتح الدكان الراجل القبطي عدى على صياد كان صديقه ووصاه انه يودي كمية سمك للبيت علشان يوزعها على الفقراء والمساكين، لانه كان بيعمل كده كل عيد للملاك. وفتح الدكان وقعد يصلي الصلاة بتاعته: قوة عظيمة وعظمة العظيمة ومدبرة وحكيمة، ونزلت البحر تطلع سليمة. وبعد ما صلى فتح الدرج علشان يصلح الخاتم للسلطان، بس ما لقيش الفص، ودور في كل مكان في الدكان إن يلاقي الفص ما لقوش، وقال لنفسه أنا كده كده ميت، سوى بالسيف السلطان أو غيره، أنا اتكلت عليك يا رب وانت اعمل ما بدالك في حياتي. وروح البيت علشان يوزع السمك والفطير على الفقراء هو ومراته وأولاده، ولقى مراته مجهزة كل حاجة ومستنياه، وقالت له بس الصياد اللي انت رحت له الصبح جاب سمكة كبيرة ما جابش سمك صغير زي كل سنة. وقال لي أنا ما صدتش غير السمكة دي، وأنا أخدتها منه ورحت أنضفها ولقيت الفص ده وحطت الفص في إيده. والراجل لما شاف الفص عارف ان ده فص خاتم السلطان، واندهش جدا وشكر ربنا ان خلى السمكة دي من نصيبهم، وربنا انقذه من موت كان لازم يحصل لو ما لقيش فص خاتم السلطان. وخد مراته واولاده ووزعها الفقراء اضعاف اضعاف ما كان بيوزع كل سنة. ورابع يوم فتح الدكان، والصائغ اليهودي لما شافه استغرب جدا وقال له انت عملت ايه في خاتم السلطان؟ قال له صلحته وبعته لصاحبه. واليهودي استغرب واندهش جدا، وهو قال له انت مستغرب ليه؟ وابتدى يحكي له عن سرقة الخاتم بتاعه بالتفصيل من الدكان، وقال له انت على حق وصلاتك حقيقية وقوية جدا، وفعلا قوته عظيمة وعظمة العظيمة ومدبرة وحكيمة، ونزلت البحر تطلع سليمة. آمين.
شفتوا قد إيه الثقة في ربنا؟ اليهودي لما كان بيسمع الصلاة دي كان بيتضايق جدا، أو من القبطي لما كان بيصليها بثقة في الله وإنه يقدر على كل شيء، وحتى إن نزلت البحر تطلع سليمة. بكل بساطة وإيمان وثقة إن الصلاة دي ليها تأثير، وكل يوم كان بيصلي الكلمتين دول ومصدق في وعود ربنا إنه قال كل من يسأل يأخذ ومن يطلب يجد. وكل ثقته حطها في ربنا وفي وعوده الصادقة الأمينة، وحتى إن نزلت في عمق البحر تطلع سليمة. آمين. وبكده خلصت حكايتنا النهاردة، معجزة لرئيس جند السماء الملاك ميخائيل. أتمنى تكونوا أخدتوا بركة منها، وأشوفكم المرة الجاية في حكاية تانية، وسلام المسيح معاكم في كل مكان. آمين.